بارفوا كنسى سميتي كيبقى يقول لك غليط ولا مشحم ولا شوف شنو جات لي في راسي يقول لك. Je suis Atman Lemrini, j'ai 20 ans, je suis un jeune influenceur en domaine du fitness qui a pu confronter son obésité. Étant un enfant obèse, كانت صعيبة شوية vu que la mentalité marocaine ما كترحمش والدراري صغار هما ما واعيينش بداكشي اللي كيقولوا كيبقاو يقول لك هو الغليظ ايتو وانتيا vu que t'es un enfant t'es sensible alors que النهار كامل ديالك كيضرب لك في الزيرو كتكون فريمون ديبريمي وكتفشل في اي حاجه بغيت ديرها كاي وليد مازال صغير ما داش يحمل راسو واحد قدو مازال حتى هو صغير يكريتيكيه ينعت فيه بشي حاجه خايبه الوغ كو حتى انا عندي دي سونتيمون كندخل للدار كنبقى بارفوا كاع نبكي ولا ندخل وانا معصب شي مي بارون ايتو كيقول لي مالك وهذا كنقول لهم والو وكاع بارفوا ناكل شي حاجه ونردها باش ما تغلطني ما والو وهادشي ما مزيانش كون كملت في هذيك الوتيره كنت غنمرض المعده ديالي ولا شي حاجه بابا مي كاماراد دو كلاس فريمون ما كنتش كندوي معاهم اللي حالت كاع وليت ان بو اغريسيف معاهم كنت كاع كنضربهم فيو كيبقاو يعايروني ولا كيضربك شي حد وكيهرب ما كتقدش تسدو ولا شي حاجه كيبقى فيك الحال كتمشي كتبقى تبكي وهذا وما كترضاش ولا شي حاجه صافي كتخسر لك كاع النهار بنادم كاع الا جا غير يعيط لك انا كاع بارفوا كنسى سميتي كيبقى يقول لك غليط ولا مشحم ولا شوف شنو جات لي في راسي يقول لك ça peut aller un peu plus loin que des moqueries ولكن يولي بنادم كينافق فيك فهمتي كيبقى يدوي معاك يتوك اون طونك صاحبو شويه غير كدور كتمشي نتايا كيبدا يقول واه الغليظ وهذا واش شي كيدير واه تفو مسكين ولا شوف شنو كيقول فهمتي الوغ كينافق فيك ماشي ان فري كوبان مي بون كو دي زيبوكريت صحابي كانوا ديما كيبقاو يعايروني تو وابخي انا فيك هما كيعايروني ما غاديش نمشي نخرج معاهم ولا شي حاجه كنبقى في الدار ملي كنبقى في الدار كنشد مون بيسي كنجبد يوتيوب كنبقى نشوف لي فيديو ديال لي زاتليت ماشي ماروكان ولكن كي براتيك سو سبور vu que c'est un rêve pour moi d'atteindre un niveau un peu plus professionnel avoir un corps de rêve alors كنبقى نتفرج ايتو شويه وانا نقول علاش لي تا انا ما نديرش ان سبور اللي يرجعني في حالهم صافي مشيت لون سال دو سبور في الاول vu que mon âge كان 14 ديك الساعات كانت عندي 14 فاش فكرت في هادشي مشيت لاصال ما خلاونيش ندخل قالوا لي لا ما عندكش ان اج كونفينابل باش تدخل كان هو 18 صافي بقيت كنمشي تقيد خويا بقيت كنمشي معاه كنشوف كنتفرج كل نهار واحد النهار ما مشيتش صافي قلت غادي نمشي غادي نسول ديك الكوتش واش ندخل نتريني يقول لي لا عاوتاني ما مشيتش هو سول عليا قال خويا قال لي زعما واش خوك ما غاديش يجي صافي قال لي لا راه صافي طلع لي الدم ايتو هو يقول لي صافي يقول لي يجي يترين مشيت ترينيت مشيت موتيفي بيان سور بوتيتر كون قال لي ادخل تريني من النهار الاول غادي ندخل نتريني 2 فوا 3 فوا ونحبس كيما المرات الاخرين كنمشي خطره جوج كان يجيني داكشي صعيب كنمل كنقول انا عمرني غادي نتقاد ابخي دخلت ترينيت صافي عجبني داكشي وكملت لحد الان سانسيرمون انا بديت او ميم طون اللي بداو دي انفلونسور دابا في الفيتنس ولكن انا كما كيقولوا كنت صوت بلا صوره فهمتي جافي با انكور اللي غادي يخلي بنادم يقول واو يا ربي نكون في حاله ولا يتبعني ولا يدير غير او موان داكشي اللي كندير انا باش يولي في حالي جو تروفي با لانتيغي انني نبارطاجي دي زيدي ولا داكشي اللي كان في بالي اللي كنت كنعرف في هاد لو دومين باش واحد بنادم ما غاديش يديرو اون طوكا ما يديروش يقول هذا اصلا راه غليظ ما غاديش ينفعني بداكشي اللي كيدير داكشي كيدير راه غلط وكانوا كيقولوا حتى كوم كوا راه الا دخلتي لاصال ولا شي حاجه راه ديك الشحمه ديالك غادي تقصاح وما غاديش تضاعف الوغ كو هادي هضره خاوي سايتي ديفيسيل فيو كو ماشي كل نهار غادي تكون موتيفي باش غادي تمشي تريني
هذه اول حاجه. ثاني حاجه ماشي كل نهار عندك الوقت باش تاكل ولا باش تصيب لي غوبا ديالك. اصعب حاجه هي الماكله، فيو كو كنت انا اوبيز وما قدتش نستغنى على لي سكري وداك الشيء. ولو سكر هو اكره حاجه في لو سبور اون جينيرال، ما خصكش تقرب ليه. الا بغيتي تكون تحافظ على ديك لو كور لي فريمون اش غنقول لك اون طون كان ايدول بور لي زوتر، خاصك تبعد على السكر. الحوايج اللي كنت كناكل فاش كنت صغير بحال اي وليد صغير كيبغي لي برغر لي بيتزا لي ساندويتش داكشي. اون طون كو ماروكان كتبغي التغماس وداكشي الخبيز سكي موفي بور لا سونتي بيان سور. لورسك جو مسوي لونسي في هذا لو سبور هذا، اصعب حاجه كانت عندي نستغنى عليها هي السكر، تو سكي شوكولا وداكشي. اما مازال لي برغر وداكشي عادي نقدر ما ناكلوش. كثر لي انني نقد نفقد الامل وصافي جابون دون، ولكن ديما كنتفكر علاش بديت والنهار الاول كي كنت. ما يمكنش ليا دابا انا نرجع كي كنت سينو تصدع. الحوايج الصعاب اللي لقيت في هذا لو دومين هي الماكله، الريجيم صعيب. ماما مسكينه كتبكي فاش كنقرب نطلع للكومبيتيسيون، كتبكي كتقول لي غتموت، كتشوف وجهي مشى والحنيكات وليت صفر. ما كنبقاش نخرج حداهم، وكنولي ديما لابس حوايجي باش ما يشوفونيش انا كي داير، باش ما تشوفنيش في وجهي كي داير ولا شي حاجه باش ما تزيدش تخلع، حيت فريمون كنولي ايبر فيبل وما كنقدش نتحرك من هنا لهيه. جو في سا بار باسيون و باسكو سي ان ريف بور مو، سي ان ريف بور مو و سي سا لو بوت. علاش انا بديت النهار الاول؟ فاش بديت ما بديتش على قبل باش نكون انسان عادي، انا بديت باش نكون ان اتليت بروفيسيونيل. الحمد لله انا غادي. aujourd'hui je me vois un rêve réalisé ديال un petit jeune enfant qui était obèse, qui confrontait beaucoup d'obstacles, ni du côté familial ou là du côté des صحاب ou l'entourage. Bien sûr que je suis fier de moi vu que قدرت نحقق داكشي اللي بغيت، وصلت لداكشي اللي تعذبت عليه، وكاع ديك التماره وداكشي كاع اللي دوزت ما ضاعش وما مشاش في الخاوي. هذوك الناس اللي كانوا كيكريتيكيوني لا بلوبار فيهم دابا اللي كانوا رقاق غلاضوا، اللي كانوا غلاض بغاو يضعفوا. كنقول لهم ها انا قديت نتحداكم ونتحدى راسي ونولي احسن من شحال هادي.